بسم اللہ الرحمن الرحیم یا رب صل علی محمد ما لاح فی الافق نور کوكب یا رب صل علی محمد الفاتح الخاتم المقرب یا رب صل علی محمد المصطفى المجتبى المحبب یا رب صل علی محمد ما لاح بدر وغاب غیہب۔ الحمدللہ ہم ایک عظیم الشان وظیفہ جسے آپ عربی نعت کہہ لیں، مولود حبشی سے یہ موسوم ہے اور اس کا اصل نام ہے سمت الدرر فی اخبار مولدی خیر البشر وما له من اخلاق و اوصاف و سیر۔ حضرت سیدنا امام علی بن محمد بن حسین الحبشی قدس سرہ العزیز، آپ نے اس مولود شریف کو ترتیب دیا ہے۔ اب یہ مولود شریف ہے کیا، اس کو بھی میں تھوڑا سا آپ کو بتاؤں کہ سیدی امین قطبی بہت بڑے مشہور بزرگ گزرے ہیں، اور پھر سیدی زید قطبی، اور پھر ان کے بعد سیدی یار بخش، اور پھر سیدی علوی مالکی رحمہم اللہ۔ علوی مالکی رحمہم اللہ کا نام تو آپ نے بارہا سنا ہوگا، جو وظائف اور اس طرح کی محافل سے مربوط ہے۔ کم و بیش عرصہ 80 سال سے زیادہ اس سلسلے کو قائم رکھے ہوئے ہیں، اور آج بھی حجاز مقدس میں الحمدللہ مکہ معظمہ میں خاص طور سے یہ مولود حبشی پڑھا جاتا ہے، جو آج ہم انشاءاللہ تلاوت کریں گے، اور اس کا نام کیا ہے؟ سمت الدرر۔ یہ ہر چاند کی 11 تاریخ کو پڑھا جاتا ہے، اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ الحمدللہ مکہ معظمہ کے حدیث اور تفسیر کے بڑے بزرگ ہیں، ان میں سے کئی بزرگ شیوخ جو ہیں انہوں نے ہماری رہنمائی کی اس حوالے سے، اور اس مولود شریف کو ہمیں پڑھنا سکھایا اور اپنی اجازتوں سے نوازا۔ سیدی امین قطبی نے 1977 میں وصال فرمایا، 1977 میں۔ ان کا ربط سیدی اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ سے بالواسطہ یوں ہے کہ سیدی فرماتے ہیں کہ سیدی امین قطبی بہت بڑے عالم بھی ہیں، محدث بھی ہیں اور شاعر بھی ہیں، اور وہ سیدی احمد قبانی کے خلیفہ ہیں۔ اور سیدی احمد قبانی کون ہیں؟ ان کو اعلیٰ حضرت نے اپنی خلافت سے نوازا ہے، اور سید امین قطبی جو ہیں ہمارے مشائخ میں سے اعلیٰ حضرت کے خلیفہ ہیں، اور الحمدللہ فقیر کو انہوں نے اجازت عطا کی، اور اس کا وسیلہ بنے ہمارے عبد الرؤوف اختر القادری صاحب، جو اس وقت جدہ میں مقیم ہیں۔ آج انہوں نے اس محفل پاک میں شامل ہونا تھا، لیکن کسی وجہ سے وہ شامل نہیں ہو پائے۔ تو شیخ صاحب کے جو گرینڈ سن ہیں، پوتے ہیں، انہوں نے براہ راست مولود شریف کی اجازت عطا کی ہے، اور الحمدللہ ہم آج یہ مولود شریف پڑھنے جا رہے ہیں کہ جو عرصہ دراز سے مکہ پاک میں پڑھا جاتا ہے۔ آپ نے ایک اور مولود شریف کا نام سنا ہوگا، مولود برزنجی، علامہ برزنجی علیہ رحمہ سے منسوب ہے، تو وہ مدینہ پاک میں پڑھا جاتا ہے، اور یہ مولود حبشی جو ہے یہ مکہ پاک میں عرصہ دراز سے پڑھا جاتا ہے۔ اب اس کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، اس کو بھی ذرا سا آپ سماعت کر لیجئے۔ دیکھیں، حجاز مقدس میں اس مولود شریف کا آغاز اس طرح ہوتا ہے کہ ابھی ہم درود پاک پڑھیں گے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد فردن ہر شخص سورہ فاتحہ پڑھ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ کو بالخصوص، اور پھر ام المؤمنین حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ، شیخین کریمین سیدنا حمزہ اور دیگر اہل بیت اطہار نفوس قدسیہ کی بارگاہ میں پیش کرے گا۔ سورہ فاتحہ سید امین، سیدی زید قطبی، علوی مالکی، سیدی یار بخش علیہم الرحمہ، ان کی بارگاہ میں ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اور پھر پوری مجلس بلند آواز سے پڑھے گی، یا رب صلی علی محمد، یا رب صلی علیہ وسلم، اور پھر ایک ساتھ یہ مجمع کی صورت میں جتنا خوبصورت ہو سکے اس کو ہم پڑھ کر اچھی آواز میں پیش کریں گے۔ پھر اس کے بعد یہ کتاب میرے ہاتھ میں ہے، اس وقت ہم یہ انتظام نہیں کر سکے، آئندہ انشاءاللہ کسی مجلس میں ہم آپ تک پہنچائیں گے۔ یہ بہت طویل کتاب نہیں ہے، 23 صفحات پر مشتمل ہے، تو یہ کتاب ہم پڑھیں گے۔ اب اس میں فصلیں ہیں، جس طرح قصیدہ بردہ شریف میں ہم پڑھتے ہیں نا، فصل اول، فصل دو، تو اس میں شروع میں چھوٹی چھوٹی فصلیں ہیں، صلاۃ الاولیٰ، صلاۃ الثانی، صلاۃ الثالث، تو یہ چند فصلیں پڑھنے کے بعد پھر جب 11 صفحے ہم مکمل کریں گے تو پھر اس کے بعد آئے گا محل القیام، یعنی کھڑے ہونے کا وقت، تو اس وقت ہم کھڑے ہو کر درود و سلام پڑھیں گے، اور یہ الگ منفرد موقع ہوگا کہ ہم درمیان میں صلاۃ و سلام پڑھیں گے۔ پھر اس کے بعد پھر ہم دوبارہ بیٹھیں گے اور بقیہ جو سلسلے ہیں اس کو مکمل کریں گے، اور پھر آخر میں دعائیں ہوں گی۔ آخری جو 3 صفحات ہیں وہ دعاؤں پر مشتمل ہیں، پھر انشاءاللہ ہم اپنی زبان میں یعنی اردو میں شجرہ شریف پڑھیں گے، اور پھر دعا ہوگی۔ تو یہ مکمل اس کا اسٹرکچر ہے اس محفل کا، انشاءاللہ اب اس کو پیش کرنے جا رہے ہیں۔ ہماری خوش نصیبی ہے
कि जब से हमने ये तय किया, शाम के एक बड़े शेख साहब हैं, वो मुस्तकिल राब्ते में, और वो भी चाहते हैं कि हमारी इस महफिल में वो ज्वाइन हो, तो इसलिए बराह रास्त हमने ये सिलसिला भी रखा है ताकि वो भी और दुनिया भर में जहाँ भी लोग इसमें शामिल होना चाहें तो वो बआसानी शामिल हो जाएं। आइए हम शुरू कर, एक मरतबा सूरह फातिहा शरीफ पढ़ लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम आमीन। रब्बे करीम इसका सवाब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह पाक को पहुँचा, आपके वसीले से सईदा उम्मुल मुमिनीन सैयदतना खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, सईदा आयशा सिद्दीक़ा, दीगर उम्महातुल मुमिनीन अहले बैत एज़ाम, बिलखुसूस शेखैन करीमैन, दीगर सहाबाए कराम की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल फरमा लें। आमीन सुम्मा आमीन। एक मरतबा फिर सूरह फातिहा पढ़ लीजिए। रब्बे करीम इसका सवाब इस मौलूद शरीफ से मंसूब जितने शयूख हजरात हैं, बिलखुसूस सईदी अमीन कुतबी, सईदी ज़ैद कुतबी, सईदी यार बख्श और शेख आलवी मालिकी रहमहुमुल्लाह, इन सबको इसका सवाब पहुँचे। आमीन सुम्मा आमीन बिजाही सय्यदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अब इंशाअल्लाह दुरूद पाक पढ़ा जा रहा है, मौलूद शरीफ का आगाज़ हो रहा है। अस्सलातुल ऊला मुख्तलिफ सीगे हैं और इब्तिदा में आता है या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद। आप शामिल हो जाइएगा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद मा लाहा फिल उफ़्क़ि नूरु कौकब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद अल फातिहिल खातिमिल मुक़र्रब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद अल मुस्तफ़ल मुज्तबल मुहब्बब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद मा लाहा बद्रु व गाब गैहब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद मा रिह नस्रिन बिन नस्रि क़दहब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद मा सारतिल ईसु व सबसब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद व कुल्लि मन लिल हबीबी यसहब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद वग़फिर व सामिह मन कान अज़नब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद व बल्लिग़िल कुल्ल कुल्ल मतलब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद वस्लुक बिना रब्बी खैर मज़हब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद वस्लिह वसाहिल मा क़द तसअब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद अअलल बराया जाहन व अरहब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद अस्दक़ अब्दी बिल हक़्क़ि अग़रब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद खैरिल वरा मनहजन व अस्वब। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद मा तय्र युमनिन गन्नन व अतरब। अस्सलातु सानिया। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद अशरफ़ि बद्रिन फ़िल कौनि अशरफ़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद अकरमि दाई यदऊ इलल हक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद अल मुस्तफ़ा सादिक़िल मुसद्दक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद अहलल वरा मंतिक़न व अस्दक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद अफ़ज़ल मन बित्तक़ा तहक़क़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद मन बिस्सक़ा वल वफ़ा तख़ल्लक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद वजमा मिन शम्ल मा तफर्रक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद वस्लिह वसहिल मा क़द तअव्वक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद वफ्तह मिनल खैरि कुल्ल मुग़लक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद व आलिहि व मन बिन नबी तअल्लक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद व आलिहि व मन लिल हबीबी यअशक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद व मन बिहब्लिन नबी तूतक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद। या रब्बी सल्ले अलैहि वसल्लिम। अस्सलातु सालिसा। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद मा लाहा फिल उफ़्क़ि लम्हा बारिक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद खैरिल वरा अशरफिल खलाइक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद अस्दक़ अब्दी बिल हक़्क़ि नातिक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद अबहर नूरिन फिल कौनि शारिक़। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद। या रब्बी सल्ले अलैहि वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अलैहि। अस्सलामु अलैका ज़ैनल अंबिया। अस्सलामु अलैक अस्फल अस्फिया। अस्सलामु अलैक अत्क़ल अत्क़िया। अस्सलामु अलैक अज़कल अज़किया। अस्सलामु अलैक मन रब्बुस समा। अस्सलामु अलैक दाइमुन बिल क़दा। अस्सलामु अलैक
أحمد يا حبيبي السلام عليك، طه يا طبيبي السلام عليك، يا مسكي وطيبي السلام عليك، المقدم في الإمامة السلام على المظلل بالغمامة، السلام على المقدم في الإمامة السلام على المشفع في القيامة السلام على المتوج بالكرامة. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. لا إله إلا الله تعالى مجده وعظم شأنه. خلق الخلق لحكمة وطبع عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
تجلي الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. لا إله إلا الله فله الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد. الحمد لله حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابع فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد تبالي بحبيب عم الأنام نوالا. جل من شرف الوجود بنور أمر الكون بهجة وجمالا. قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى. لا حسته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا. وهو من فوق علم ما أدركته رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم. فمن فأجاته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الأذعان والتصديق شفائده. وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونقله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة فهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فمعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلى عليه به فينبسط به في قلبه نور سره تعلقه به وحبه ويكتب فيها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأ وظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراه النسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص لبشر الكريم بالتقديم والتقريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيضة التصوير في العالم مطلق الكبير عن جمال المشهود بالعين حامل لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسلام الكريمة والبطون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه
ليتشرف به مواطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأسلام الفاخرة والأرحام الشريعة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر. فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف بأن يرقم في هذه القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف. وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشفيقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فإني تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدبير ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من فضل الذي عم العالمين، وبقية رأيته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين. داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولاعج التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع بها المتكلم والسامع فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافي ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه. وقد أن للقلم أن يخط ما حركته في فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شان هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائقه الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور الموضع في هذه السورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تفاضل. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعت هذا النور المبين أسلام وبطون من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من سلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمته التي هي في المخلوق آمنة وأمته التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريم آمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرن وصونها، فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقالا.
ولا تشكو منه ألما ولا عللا حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ومنذ علقت بهذه الدرر المكنونة والجوهرة المصنونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى اتقاد جواهر كنوزه وكل دابة للقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي لعلى أهل الوجود التتجه والسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وانفض الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعة أمة تانيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا الصمات الممدود فحضرت بتوفيق الله السيدة المريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره ووجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من نور عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. खड़े हो जाइए. खड़े होकर सलात व सलाम हमने इसका पेश करना है. ये मौलूद शरीफ बयान हो रहा है पूरा. पहले नूर की फजीलत बयान हुई फिर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर हैं और अब ये बयान हो रहा है कि सईदा मरियम भी आई सईदा आसिया भी आई और हज़रत सईदा आमिना मुलाहिजा फरमा रही हैं. और अब हम हुजूर की बारगाह में वक्त मौलूद जो इसमें बयान किया गया खड़े होकर सलात व सलाम पढ़ रहे हैं. पढ़िए सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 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 या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सल्लल्लाहु अलैका अशरक़ल इब्तिहाज बिवजूद मुस्तफ़ा अहमद वली अहल
واضربوا يا أهل المثاني فهزار الجبل ورد واستضيفوا بجمالي فبالحسن تفرد ولنا البشرى بسعد مستمر ليس كيف حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد فلربي كل حمد جل أن يحصر إذ حبانا بوجود آل مصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا بك يا ممجد مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا بك يا ممجد مرحبا وبجاهك يا إلهي مرحبا جد وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا بك يا ممجد مرحبا واهدنا نجد سبيله مرحبا كي نسعد كي به نسعد ونرشد مرحبا رب فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله رب بلغنا بجاه يا الله في جواري خير مقعد يا الله رب فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشي يا الله أشرف الرسل محمد يا الله رب فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله صبري اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه मुझे कहा था कि सईदी आलम रहमा के सलाम के अशार भी पढ़ने वो मेरे जहन से निकल गया यूं ही पढ़ लेते हैं मुस्तफ़ा जाने रहमत पेला सलाम शम्ए बज़ में हिदायत पेला सलाम हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद हम फकीरों की सरवर पेला सलाम का जिक्र है तो ये शेर जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद उस दिल अफरोज़ اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤميا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده وسماء وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولدته وقبره بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكحوءا لا مقطوع السرة تولد ذلك لشرفه عند الله أيدي القدرة ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من
من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل العجائب. فقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله تعالى عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم سلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الروم. قالت ثم البست وأضجعته فلما انشب أن غشيتني ظلمة ورعبا وقشعريرة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني ثم عابدني الرعب وظلمة والقشعريرة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على بالي حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما وكم تروجت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأنا عين عناية في كل حين طرحا وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ثم إنه صلى الله عليه وسلم بعد أن حكمة القدرة بظهوره وانتشرت في الأكوان لوامع نوره تسابقت إلى رداع المردعات وتوفرت رغبات أهل الوجود في حضانة هذه الذات فنفذ الحكم من القدرة العظيمة بواسطة السوابق القديمة بأن الأولى بترتيبة هذا الحبيب وحضانة السيد الحليمة وحين لاحظت عيونها وبرز في شأنها من أسرار القدرة الربانية مكنونها نازل قلبها من الفرح والسرور ما دل على أن حدها من الكرامة عند الله حد موفور فحنت عليه حن الأمهات على البنين ورغبت في رضاعه طمعا في نيل بركاته التي شملت العالمين فطلبت من أم الكريمة أن تتولي رضاعه وحضانته وتربيته بالعين الرحيمة فإجابتها بالتلبية لداعيها لما رأت من صدقها في حسن التربية وفضول دواعيها فترحلت به إلى منازلها مسرورة وهي برعاية الله محفوفة وبعين عناية منظورة فشاهدت في طريقها من غريب المعجزات ما دلها على أنه أشرف المخلوقات فقد أتت وشارفها وأتانها ضعيفتان ورجعت فهما لدواب القافل يسبقان وقد درت الشارف وشياه من الإيمان بما حير العقول والأذهان وبقي عندها في حضانتها وزوجها سنتين تتلقى من بركاته وعجائب معجزاته ما تقر به العين وتنتشر إسراره في الكونين حتى وجده للملائكة التخصيص والإكرام بالشرف الذي عمت بركته الأنام وهو يروى الأغنام فاضجعوه على الأرض أجزاء تشريف وشقوا بطنه شق اللطيف ثم أخرجوا من قلبه ما أخرجوه وأدعوه فيه من أسرار العلم والحكمة ما أودعوه وما أخرج الإملاك من قلبه أذى ولكنهم زادوه طهرا على طهر وهو مع ذلك في قوة وثبات يتصفح من سطور القدرة للإلهية باهر الآيات فبلغ إلى مرضعته الصالحة العفيفة ما حصل على ذاته الشريفة فتخوفت عليه من حادث تخشى ولم تدر أنه ملاحظ بالملاحظة التامة من مولاه فردته إلى أمه وهي غير سخية بفراقه ولكن لما قام معها من الحزن القلب عليه وإشفاقه وهو بحمد الله في حسن مانع ومقام كريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فنشأ صلى الله عليه وسلم على أكمل الأوصاف
يحفه من الله جميل الرعاية وغامر الألطاف، فكان يشب في اليوم شباب الصبي في الشهر، ويظهر عليه في سباه من شرف الكمال ما يشهد له بانه بأنه سيد ولد آدم ولا فخر، ولم يزل وأنجم سعوده طالعة، والكائنات لأهده حافظة، ولأمره طائعة، فما نفث على مريض إلا وشفاء الله، ولا توجه في غيث إلا هو أنزله مولاه، حتى بلغ من العمر أشده، ومض له من سن الشهاب والكهول مدة، فأجاته الحضرة الإلهية بما شرفته به وحده، فنزل عليه الروح الأمين بالبشرى من رب العالمين، فتلا عليه لسان الذكر الحكيم الشاهد، وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم أمين، فكان أول ما نزل عليه من تلك الحضرة من جوامع الحكم قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، فمعظمها من بشارة أوصل بها يد الإحسان من حضرة الامتنان إلى هذا الإنسان، وأيدتها بشارة: الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، ولا شك أنه صلى الله عليه وسلم هو الإنسان المقصود بهذا التعليم من حضرة الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه. ثم إنه بعدما نزل عليه الوحي البليغ تحمل أعباء الدعوة والتبليغ، فدعا الخلق إلى الله على بصيرة، فإجابه بالأذعان من كانت له بصيرة منيرة، وهي إجابة سبقت بها الأقضية والإقدار، تشرف بالسبق إليها المهاجرون والأنصار، وقد أكمل الله بهمة هذا الحبيب وأصحابه هذا الدين، وأكبت بالشدة باسمهم قلوب الكافرين والملحدين، فظهر على يديه من عظيم المعجزات ما يدل على أنه أشرف أهل الأرض والسماوات، فمنها تكثير القليل وبرء العليل وتصميم الحجر وطاعة الشجر وانشقاق القمر والإخبار بالمغيبات وحنين الجزع الذي هو من خوارق العادات وشهادة الضب له والغزالة بالنبوة والرسالة إلى غير ذلك من باهر الآيات وغرائب المعجزات التي أيده الله بها في الرسالة وخصصه بها من بين برية، وقد تقدمت له قبل النبوة إرهاصات هي على نبوة ورسالة من أقوى العلامات، ومع ظهورها وانتشارها سعد بها الصادقون من المؤمنين، وشقى بها المكذبون من الكافرين والمنافقين، وتلقاها بالتصديق والتسليم كل ذي قلب سليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. फिर पढ़िए اللهم صل وسلم وبارك عليه. ومن الشرف الذي اختص الله به أشرف رسول معراجه إلى حضرة الله البر الوصول وظهور آيات الله الباهرة في ذلك المعراج، وتشرف السماوات ومن فوقهن بإشراق نور ذلك السراج، فقد عرج الحبيب صلى الله عليه وسلم ومعه الأمين جبريل إلى حضرة الملك الجليل مع التشريف والتبجيل، فما من سماء ولجها إلا وبادره أهلها بالترجيب التكريم والتاهيل، وكل رسول مر عليه بشره ما عرفه من حقه عند الله وشريف منزلته لديه، حتى جاوز السبع الطباق وصل إلى حضرة الإطلاق نازلته من الحضرة الإلهية غوامر النفحات القريبة وواجهة بالتحيات، فأكرمته بجزيل العطيات وأولته جميل الهبات ونادته بشريف التسليمات، بعد أن أثني على تلك الحضرة بالتحيات المباركات الصلوات الطيبات، فهي لها من نفخات غامرات وتجليات عاليات في حضرات باهرات تشهد فيها الذات للذات، وتتلقى عواطف الرحمن وسبابع الفيوضات بأيدي الخضوع والإخبات، رتب تسقط الأماني حسري دونها ما وراءه. أقل الحبيب صلى الله عليه وسلم في تلك حضرة من سرها ما أقل
واتصل من علمها بما اتصل فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى فما هي إلى منحة خصصت بها حضرة الامتنان هذا الإنسان وأولته من عواطفها الرحيمة ما يعجز عن حمله الثقلان وتلك مواهب لا يجسر القلم عن شرح حقائقها ولا تستطيع الألسن أن تعرب عن خفي دقائقها خصصت بها الحضرة الواسعة هذا العين الناظرة والأذن السامعة فلا يطمع طامعا في الإطلاع على مستورها والإحاطة بشهود نورها فإنها حضرة جلت عن نظر الناظرين ورطبت عزت على غير سيد المرسلين فهنيئا لحضرة المحمدية ما باجهها من عطايا الحضرة الأحدية وبلوغها إلى هذا المقام العظيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه. وحيث تشرفت الأسماع بأخبار هذا الحبيب المحبوب وما حصل له من الكرامة في عوالم الشهادة والغيوب تحركت همة المتكلم إلى نشر محاسن خلق هذا السيد وأخلاقه ليعرف السامع ما أكرمه الله به من الوصف الحسن والخلق الجميل فليقابل السماع ما أمليه عليه من شريف الأخلاق بإذن واعية فإنه سوف يجمعه من أوصاف الحبيب على الرتبة العالية فليس يشابه هذا السيد في خلقه وأخلاقه بشر ولا يقف أحد من أسرار حكمة الله في خلقه وخلقه على عين ولا أثر فإن العناية الأزلية تبعته على أخلاق السنية وإقامته في صورة حسنة بطرية فلقد كان صلى الله عليه وسلم مربوع القامة أبيض اللون مشربا بحمرة واسع الجبين حسن شعره بين الجمة والوفرة وله اعتدال الكامل في مفاصله وإطرافه والاستقامة كالكامل في محاسنه وأوصافه لم يأت بشرا على مثل خلقه في محاسن نظره وسمعه ونطقه قد خلقه الله على أجمل صورة فيها جميع المحاسن محصورة وعليها مقصورة إذا تكلم نظر من المعارف والعلوم نفانس الدرر ولقد أوتي من جوامع كلمة ما عجز عن الإتيان بمثله مصاقع بلغاء من البشر تتنزه العيون في حدائق محاسن جماله فلا تجد مخلوقا في الوجود على مثاله سيد ضحكه التبسم والمشي الهبينا ونومه الإغفاء ما سوي خلقه النسيم ولا غير محياء الروضة الغنى رحمة كل وحزم وعزم ووقار وعصمة وحياة معجز القول والفعال الكريم الخلق والخلق مقسط معطاه وإذا مشي فكأنما ينحط من صبب فيفوت سريع المشيء من غير خبب فهو الكنز المطلسم الذي لا يأتي على فتح باب أوصافه مفتاح والبدر التم الذي يأخذ الأبواب إذا تخيلت أوسناه لها لاح حبيبي غار البدر من حسن وجهه تحيرت الألباب في وصف معناه فماذا يعرب القول عن وصف يعجز الفاسقين أو يدرك الفهم معنى ذات جلة أن يكون لها في وصفها مشارك أو قرين كملت محاسنه فلو أهدى السنا للبدر عند تمامه لم يخسف وعلى تفنن وأصفاس فيه بوصفه يفنى الزمان وفيه ما لم يوصف فما أجل قدره العظيم فأوسع فضله العميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. फिर पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अलैहि
ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطول الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى المكارم الأخلاق سبقا، وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا، برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له الخلق السهل واللفظ المحتوي على معنى الجزل، إذا دعاه المسكين إجابه إجابة معجلة، وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة، وله مع سهول أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها الفرائد والأقوياء من البرية، ومن نشر طيبة تعطر للطرق والمنازل، وبحرف ذكرة تطيبة المجالس والمحافل، وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات كماله والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية، فما من خلق من برية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود، أجملت في وصف الحبيب وشأنه، وله العلا في مجده ومكانه، أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على ندم السهاب عنانه، وقد انبسط القلم في تدوين ما إفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم، وحكاية ما كرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم، فحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام، وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. अल्हम्दुलिल्लाह ये मौलूद शरीफ मुकम्मल हुआ। अब दुआ पढ़ी जा रही है। ये दुआ भी इसी में मौजूद है, अरबी में है, और ये 2-2.5 सफ़हात पर मुश्तमिल। ये आखिर में दुआ पढ़ी जाएगी, उसके बाद हम शजरा पढ़ेंगे और अपनी ज़बान में दुआ करेंगे। आपने मौलूद शरीफ में जो आसान अल्फाज थे जो समझ पाए, तो यकीनन जानते हैं कि पूरा मौलूद शरीफ बयान किया गया। वक्त विलादत के वाक़ियात, फिर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर होना, इसको रिवायतों के साथ साबित किया गया। फिर उसके साथ साथ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात और कमालात का जिक्र किया गया। फिर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक करीमा की बात की गई। प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने वालों की बात की गई, इनके वालिदैन का और दीगर हस्तियों का जिक्र हुआ। और फिर आखिर में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर से कुछ पहले प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज शरीफ पर जाने का भी जिक्र हुआ। तो ये पूरा मजमुआ है जिसे मौलूद हबशी के नाम से जाना जाता है। इसका असल नाम है सिमतिद दुरर। ये मक्के शरीफ में पढ़ा जाता है। इब्तिदा में मैंने इसकी पूरी तमहीद बयान की। इंशाअल्लाह ये मुकम्मल हमारे रिकॉर्ड में है, हमारे पेज पर आप इसको सुन सकते हैं। अब दुआ के साथ हम इसको इख्तिताम की तरफ ले जाते हैं। अपने हाथों को बुलंद कर लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन फिल अव्वलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन फिल आखिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन फी कुल्लि वक्तिन व हीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन फिल मलाइल आला इला यौमिद्दीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। वलम्मा नज़मुल फिक्र min darra al awsaf al muhammadiyya quda tawajjahtu ila Allah mutawassilan bi sayyidi wa habibi Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam an yaj'ala sa'ya fihi mashkuran wa fi'li fihi mahmuda wa an yaktuba 'amali fil a'mal al maqbula wa tawajjahi fi at tawjihiyat al khalisati was salat al mawsula. Allahumma ya man ilayhi tatawajjahu bil amal tatawajjahu al amal fata'udu dhafira wa 'ala bab 'izzatihi tahattu ar rihal fataghashaha minhu al fuyudat al ghamira. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي حمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم عليه تلك الذات الكاملة مستودعا أمانتك وحفظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب والمظهر قاسي إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهدي ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبدود المحبوب خالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله
أصحابه وأهل حضرته اقترابه من أحبابه. ज्यादा वक्फा है आप कहें आमीन। اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نهايتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولأهدك من الخافين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك ما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمن بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وأوازر والأباه وظاهر، وعم ببركته وشرفه وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا وأودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات. أدم رآية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، وقد دين المدينين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بوالة الحق في جميع النواحي والإقدار، وأيدهم بتأبيد من عندك ونصر على معاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا رب في الحصن الحسين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم، وآله وبارك وسلم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين آمين آمين। ابتدا میں فاتحہ پڑھا تھا، آخر میں ایک بار پھر فاتحہ پڑھ لیجئے، ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص۔